ضائعين. ذنبنا أنا طلبنا حقنا، غاضهم فينا شموخ المسلمين. كم مؤامرة أعدت ضدنا كي نباد وكي نزل ونستكين، أصلها في إسرائيل وأمريكا، زادهم في بغيهم روسيا والصين. حزب لاتن مالكي خامني، حقد طائفة اللئام الحاقدين. لكن الله تعالى معنا، سوف ينصرنا ويخزي المجرمين. نسأل المولى لنا نصرا قريبا عاجلا، يشفي صدور المؤمنين.